الحق عبوسي قبل ما يخلصون. يابا اجل ثقيل ما اقدر اشيله. تحمل عبوسي، اليوم حنتغدى قيمة. اركض. هاي ايش صاير؟ عمي ما تشوفهم يسوون من الباب. ما شاء الله، خوش وصل الاجل. يابا شطو ما اشوف شكو واحد دبل بهالمنطقة جاي ياخذ قيمة. كيف تشتهيك يا عبوسي؟ يلا تسوي مثلي. هيا عمو شوية وخا وتتكاف الدفع. قبل هاكلي حقترق. وانت اسمع عبوسي، اذا ما حصلت قيمة اليوم اعقك بالبنك، فهمت ولا لا؟ انتو هوش، لا حد يدفع بالسرعة، اني بالسرعة بابا. انت اسمعنا، استك صار لنا ساعة بالسرعة وهذول الجهال اخذوا مرتين وانت ما حكيت وياهم. اسمع اقول لك، انت قبل شوية اخذت شفتك. شو وقت اخذت؟ شوف حتى جدريتي تلمع. اخوي بابا اسمع اخويا، الله يحفظ اهلك، تمليل الجدر وخليه يتوكل. لا اقول لك انا قاعد لك من الصبح. قبل هاكلي حقترق. جيب جدعك خل اشوف. يابا ان شاء الله تتزوج اربعة، بس فوقنا اريد بس قيمة، ما اريد لا تمن ولا شيء، بس قيمة. هاك. لك هالسوت مو قلت لك بس قيمة. يابا الحقني يابا. شو الحق لك؟ خلي اطلع عني بالاول، انت ابني شوية وخر شوية وانت تكافل تدفع. الخير حصلت هواية. خرب حظك، شنو هالعين؟ ولك تعال ولك وتعال. يابا لك عفري يابا.